السلام عليكم. كم مرة بعد ما قمت من النوم أو كنت قاعد على كرسي لفترة طويلة أو حتى واقف وجربت تقعد من مكانك بتحس إن الدنيا بتلف بيك، حاسس بدوار وأنت مش عارف معناه. هنتكلم النهاردة عن أشهر نوع من الأنواع واللي كتير مننا بيصابوا بيها أو عندهم المشكلة دي، وعن سبب المشكلة دي من الأساس، وعن الأعراض اللي بشوفها، وعن العلاج وأفضل تمارين لعلاج المشكلة دي وتخفيفها أو تقليلها بشكل كبير جدا جدا جدا. معاك دكتور أحمد الشامي، وهنا في القناة بنقدم 3 محتويات: محتوى طبي عن العلاج الطبيعي وإصابات الملاعب، محتوى عن التغذية العلاجية، ومحتوى رياضي. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل الجرس توصلك الفيديوهات اللي بنعملها بإذن الله على مدار الموسم. هنتكلم عن اشهر الانواع وهو البي بي بي في بيناين باراكسيزمال بوزيشنال فيرتايجو، وده اشهر الانواع اللي بشوفها، وهو عباره عن دوار لفتره قصيره بيبدا خفيف وممكن يزيد معايا. بيحصل عاده لما تغير وضعيه راسك، لو انت بتبص وفجاه تبص في الاتجاه الثاني. عاده لو عملت الموضوع ده بيبدا يظهر، او لو انت واقف وبدات تقعد، او لو انت قاعد وبدات تقف. هي الفكره كلها في تغيير وضعيه الراس، بالرغم من انه بيناين، يعني اول حاجه هو حميد يعني، الا انه ملوش مخاطر كتير. هي اكتر المخاطر اللي بخاف منها هو الوقوع. فمثلا لو انت لسه صاحي من النوم وخرجت في البلكونه غصب عنك، ممكن لو بتصاب بالموضوع ده كتير لا قدر الله لا قدر الله تقع من مكان عالي او يسبب لك مشكله ثانيه. طيب ايه سبب المشكله اصلا؟ هو عاده ملوش سبب ايديوباثيك، مفيش سبب عارفين نوصل له، ولكن ممكن يقال ان لو في اصابه تعرضت لها زمان، اصابه خفيفه او اصابه كبيره، ضربه في الراس مثلا، تكون هي سبب المشكله. او الام في الاذن الوسطى، احيانا الاذن الوسطى لو فيها التهاب او في مشكله نتيجه عمليه انت عملتها او جراحه عملتها في الاذن، ممكن تسبب لي المشكله دي. او لو قاعد فتره طويله جدا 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 على ظهرك، ازاي؟ عامل عمليه مثلا، او قاعد عند دكتور الاسنان وقاعد على كرسي الاسنان فتره طويله، بالتالي لما بتيجي تقوم تسبب لك المشكله دي. عاده بتكون بالتزامن او بتيجي مع الصداع النصفي. الصداع النصفي بيجي مع الدوار ده او الفيرتايجو. كنا اتكلمنا على الصداع النصفي بحلقه كامله، تقدر تشوفها ازاي تتخلص من الصداع النصفي بشكل كبير جدا. تقدر تشوفها من الاي هنا او هنا او حتى تحت في صندوق الوصف، ممكن تبقى ترجع لها وتبص عليها وترجع لنا هنا تاني. طيب بالنسبه للاعراض، من اسمها دوار، فالاعراض هتكون دوخه وكل حاجه بتتحرك حواليك، واحيانا بتحس بعدم تركيز وانك متشتت مش عارف تركز، وعدم اتزان ومش ثابت مكانك، ممكن لما تيجي تقف تقع غصب عنك، واحيانا بيوصل لمرحله القيء. الموضوع بيبدا دقيقه وما بيطولش عن كده وبيختفي، ولكنه بيختلف من شخص للتاني على حسب وضعيه الراس. انت راسك في انهي اتجاه، فعلى اساسها بيبدا الموضوع يختلف من شخص للتاني. طيب الريسك فاكتور، احنا اتكلمنا عن الاسباب والاعراض. ايه الريسك فاكتور او عوامل الخطوره؟ يعني ايه؟ هي عوامل الخطوره مش اسباب، ولكن وجودها بيزيد من احتماليه الاصابه من الاساس. يعني انا لو عندي المواضيع دي مش شرط يجي لي الموضوع، ولكن وجوده بيزود من الاحتماليه. زي مين؟ الناس فوق ال50 سنه. هو بيجي في اي عمر؟ بيجي في اي سن، ولكن الناس فوق ال50 سنه بيكون اكثر عرضه للاصابه. الستات اكثر عرضه من الرجاله كالعاده في حاجات كتير، ما شاء الله ربنا يعينهم على الموضوع ده. اصابه في الدماغ مثلا وانت صغير، كنا حطيناها ممكن من الاسباب، ولكنها بتتحط برضه في الريسك فاكتور. كده كده قلنا السبب الرئيسي ايديوباثيك، مفيش سبب معين، فهنا هنحطها في عوامل الخطوره. طيب امتى اشوف دكتور؟ عادة الدوار بشكل عام مش حاجة انديكيت لحاجة خطر، يعني هي مش حاجة خطر، الدوار لوحده مش خطر، ولكنه احيانا بيكون داعي او مشكلة لسبب اكبر. امتى؟ لو بدأت احس بصداع شديد، انا عندي دوار، لا بدأ يبقى معاه صداع شديد، بدأت تحس بسخونية او فيفر، ان جسمك بدأ يبقى سخن، مش شايف كويس او ما بقتش اشوف خالص، فقدان في السمع، ما بقتش عارف اسمع، او مشكله في الكلام، او فقدان في الوعي، اغمى عليا شخصيا، او ضعف في الذراع او في الساقين، رجليا او ايديا، بدا الموضوع يزيد، ساعتها فورا لازم تلجا لدكتور ومنها لرعايه. كمان الموضوع مش حاجه واحده بس. طيب بالنسبه للعلاج، العلاج هنا هنتكلم على نوعين من التمارين مهمين جدا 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 جدا. لازم ناخد بالنا ان التمارين هنا ليها قاعده ثابته، وان التمارين بتتعمل 5 مرات، بتعملها 5 مرات في اليوم. المره بيبقى ليها ظروفها وهنحكي لك تعملها ازاي. التمرين الاول وهو نسبه لشخص اسمه براند دوراف، وده بيتكلم فيه على انك هتقعد مكانك زي ما انت، وفجاه تنام على جنبك الشمال وبراسك تلفها تبص للسقف، وتثبت في الوضع ده ل 30 ثانيه. ركز ان رجليك انت تنتها، قعدت في فليكشن هيب 90 او خليت وضعيه الجنين مثلا، وراسك بصه للسقف.
لمده 30 ثانيه. خلصت ال 30 ثانيه بتبدا تقعد طبيعي، ترجع طبيعي زي ما انت، وتثبت لمده 30 ثانيه، وبعدين تروح الناحيه الثانيه، الناحيه اليمين. انا رحت الناحيه الشمال، اروح الناحيه اليمين، بقعد في الناحيه اليمين لمده 30 ثانيه، رجليا الاثنين شاددهم عليا بنفس الشكل، وبتبص راسك لفوق. معلومه مهمه جدا جدا جدا، انك في البدايه هتبدا تحس بدوخه، سواء التمرين ده او التمرين الجاي حتى هتحس بدوخه في اول ما بتعمل التمرين، ولكن مع الاستمراريه وانك بتعمل التمرين باستمرار هيبدا يقل ويختفي بشكل كبير جدا جدا باذن الله طبعا. تاني تمرين هو اسمه جيز ستابلايزيشن اكسرسايز، ودي عباره عن تمارين للتوازن. كده كده احنا اتكلمنا على التمرين الاولاني، نتكلم على التمرين الثاني. الفكره في ان التمارين هنا، قرب على وشي وركز معايا، ان عينيك بتبص لفوق ولتحت 10 عدات. ازاي؟ بص معايا. وهكذا. طبعا عملت 8 بس، او انت بتعمل 10 عدات. ركز معايا انك في الاول هتحس بدوخه، ولكن مع الاستمراريه الموضوع هيختفي. طيب ده فوق وتحت، وبعدين يمين وشمال. طيب تمام. طب وبعدين بتبدا تبص للكورنر اللي فوق والكورنر اللي تحت، بتبص دايجونال، مره فوق. طيب تمام. وبعدين الناحيه الثانيه، احنا عملنا كده دايجونال في الاتجاه ده، نعمل دايجونال في الاتجاه العكسي. لازم ناخد بالنا من تفصيله مهمه قوي، ان في الاول هتحس بدوخه، ما تزقس، لا كمل، والموضوع باذن الله هيختفي او هيقل بشكل كبير جدا. التمرين الثاني، وده بيندرج تحت الجيز ستابلايزيشن برضو، الاولاني انك بتبص بعينيك، الثاني بتجيب هدف وتثبته قدامك. الفكره ان الهدف ده هو اللي ثابت وعينيك اللي بتتحرك. ركز ان الهدف ثابت وتثبت عينك عليه يمين وشمال، يبقى ده اشبه باللي احنا عملناه في الاول. الهدف ثابت وراسي اللي بتتحرك وعيني ثابته. التمرين الثاني هو انك بتبص فوق وتحت ونفس الكلام. خلاص. التمرين الثاني. الثالث اللي هو الدايجونال. ده الاتجاه الثالث او الاخير. لازم اخد بالي ان انا كده كده بعمله 10 عدات او 10 مرات، 10 عدات في كل وضع من الوضعيات دي. الفكره انك في الاول هتحس بدوخه شويه، ولكن مع الاستمراريه باذن الله الدوار هيقل بشكل كبير جدا باذن الله تعالى. وكعاده كل علاج، لو في حاله فشل الموضوع ده بقى، والموضوع كارثه ومسبب لي ان انا بقع باستمرار ومش عارف اعالجه، وعملت التمارين دي ليل ونهار بقى لي سنين وسنين وسنين والموضوع ما اتحلش، وده نادر جدا جدا جدا، ساعتها بتلجأ للعمليه. نسبه نجاح العمليه 90%، فدي نسبه كويسه جدا ومقبوله، ولكن لازم اعرف واهتم واخد بالي ان اهم شرط للعمليه هو ان يكون بعد التمارين ويكون بعد كل ده مفيش نتيجه. نهاية، لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها بإذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور أحمد الشامي، وبس كده. سلام عليكم.